So kita mulakan dengan majlis pada malam ni insya-Allah. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Ya Allah, Engkau adalah Tuhanku. Tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Engkau. Engkau telah menciptakan aku dan aku adalah hamba-Mu. Dan aku terikat dengan janji-Mu semampu yang aku boleh laksanakan. Aku memohon perlindungan kepadamu dari kejahatan yang aku lakukan. Aku mengakui bahawa semua nikmat yang Engkau berikan kepadaku adalah milik-Mu. Dan aku mengaku terhadap dosa-dosaku. Oleh itu, ampunilah aku. Kerana sesungguhnya, tiada yang dapat memberi keampunan kecuali Engkau. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nur Arshillah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah.
سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله.
سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام عليك يا حبيب الله. سلام عليك يا نور عرش الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
السلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. السلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. السلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. السلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. السلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. السلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. سلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. سلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. سلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. سلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. سلام عليك يا جبريل ويا ميكائيل ويا إسرافيل ويا عزرائيل. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فليق ابن الشالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن الشام ابن نخدر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن الشام ابن نخدر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفش ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفش ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشان ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن شاء ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليك يا سيدنا بليان ابن ملكان ابن فالغ ابن صالح ابن عابر ابن أرفشاد ابن شام ابن خضر عليه السلام. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المرين عبد الحمي عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المرين عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المرين عبد الحمي عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المرين عبد الحمي عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المرين عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني.
السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجيلاني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجيلاني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجيلاني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجيلاني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجيلاني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمد القدر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد القدر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد القدر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد القدر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد القدر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القادر الجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمود قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمود قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمود عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمود عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمود قد جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد من القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد من القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد من القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد من القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدر جلني.
السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمد مخرج جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد المجيد محمد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحامي عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحامي عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحامي عبد المجيد محمد بن القدر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد البريد عبد الحامي عبد المجيد محمد لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد البريد عبد الحامي عبد المجيد محمد لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد البريد عبد الحامي عبد المجيد محمد لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد البريد عبد الحامي عبد المجيد محمد لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محرم لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محرم لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محرم لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محرم. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محرم لقد أجلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المري عبد الحميد عبد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المورين عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد محمد قد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد محمد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد محمد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد كل جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد ماجي محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد ماجي محمد. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد ماجي محمد جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد الماجي محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني. السلام عليكم يا سيدي الشيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد محمد عبد القادر جلني.
السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد الماجد محد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد المجيد وحيد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المورد عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المورد عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المورد عبد الحميد عبد المجيد محمد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي شيخ عبد الحي عبد المريم عبد الحميد عبد الماجد محمد بن القدير جلني. السلام عليكم يا سيدي عبد الحي عبد المريد عبد الحميد عبد الماجد محي الدين عبد القادر جلني. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي خمر تونس نينونس ذنوانيس ساربونس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تملي مرتونيس نينونيس زنوانيس ساربونيس فليسطط يونس قتمير. السلام عليكم يا مكسل منا تمليخا مرتونيس نينونيس زنوانيس ساربونيس فليسطط يونس قتمير.